سلام الحباب، كي بقيتو لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنقدموا وصفه جد فعاله للسعال او الكحه او الكحبه. كنشدو كاسرونه كنحطها فوق البوطه، كنديروا عليها 2 معالق ديال زيت البلدي، كنخليوهم يدفاو شويه البنات، ماشي يسخنوا بزاف، غير يدفاو. هاد الوصفه البنات راها فعاله بزاف بزاف للسعال والكحه الحاده. بالنسبه للدراري الصغار، بالنسبه للمراه الحامل حتى هي ممكن تستعمل هذه الوصفه. كنزيدوا معلقه كبيره ديال الكمون، كنخليهم يتفاعلوا شويه مع بعضياتهم، كنحركوهم. كما قلت لكم هذه الوصفه راه جد فعاله. الدراري الصغار، المراه الحامل، لان ممنوع عليها بزاف د الادويه ما خصهاش تشربها. هاد الوصفه زوينه بزاف وكتريح. تستعملوها كل ليله. بالنسبه للكبار معلقه كبيره من الليل لليل، وبالنسبه للصغار معلقه صغيره لمده 3 ايام. عتوليو مزيانه البنات، وكنتمنى الشفاء للجميع يا